ورا شدني البوليسي من يدي وصبر لي، ورا صبرني عليه وقال يا صبري. الله يصبرك لاله. سمع واحد نسولوك دابا، الله يجازيك بخير والله يصبرك. معك مراسل قناة شانكم تي في على المباشر والاخوان. المهم واش حوايج عرفتي بالحوايج ولا مش عرفتيه؟ ورا عرفت، وقالوا لي البوليس، والبوليس ما كيكذبوش. داروا لي التحاليل. ورا داروا التحاليل ولادي. والتليفون ديالو لقيتيه عند البوليس؟ وتحت التليفون عند البوليس، وهزوا التحاليل واولادو صغار. كتقول يا بنتو صغيرة جيبوا اللي قتل بابا، وجيبوا قتل بابا غير. شحال عندك ديال الوليدات؟ شحال عندك ديال الوليدات؟ واخا ركزي معنا الله يحفظك. بشوية، الله يصبرك. راه كنا غنموتوا، شوفي تصنتي لينا، كنا ورا غنموتوا. باش نموت. شوفي، الهدف ديالنا حنا هو نوصلوا الصوت وقتلوا ديالك. كافر. تصنتي تصنتي. وقتلوا كافر. والله تتصنتي لينا. وقتلوا كون ما تموت الله وصبح ميت وما نديرش هاد تسمعي الحالة. لينا الله يجازيك بخير. واه شوية. حنا راه باغيين نوصلوا الصوت ديالك لانك ارملة، عندك وليدات صغار والراجل خلاك ارملة. واه، حتى أنا وكان عندي مياوي سرطان. كان مياوي. يا زوجة الضحية مصابة بالسرطان. قلبوا لي فمي تهربوا ورا. الله يصبرك، الله يصبرك. تكلم، خلوه. وانا بغيت راجلي ولا كنت مع الحجر، ما بغا والو، وبغيت راجلي جيبوا ليا وجيبوا ليا. انا بغيت ناكل مع الحجر وراجلي. ما انا داروش 14 كيفاش عام. كيفاش عرفوا هما راه؟ شحال عندهم من عام الشريفه؟ شحال عندهم؟ داروا التحاليل، داروا. لا، كيفاش باش عرفوا هما واحد الراجل ديالك؟ ولدو. انت اش اختفى لك الراجل؟ انت اش اختفى لك تقريبا الراجل ديالك؟ والتحاليل ما خليتني قلبت عليه. شحال ديال الوقت؟ وما كيخدم وكيغيب. لا، امتاش الراجل ما بقاش اتصلتي بيه؟ العيد. مع العيد. ديال رمضان. العيد. اتصلتي بيه؟ العيد. اتصلتي بيه؟ تقول واقيلا كيمشي عند والدي. ديكلاريتي؟ ديكلاريت. اييه. امتى ديكلاريت عندك؟ مالف كيغيب، كنقول لا ما نديكلاريش، ما نديكلاريش وما نصلحت هاد الجريمة. واختفى راجلي قبل من هاد الجريمة. تقريبا وقالوا قال الناس 20 يوم. راه بدا به هو الاول، وقالوا قال بدا به هو الاول، وراه كان كياكل فيه وقطع فيه، وربي اللي ما غنمشي. شحال من العمر ديالو تقريبا؟ داخل في 50. 50، مسكين. هذا الله، احنا غادي ما احنا نطلبوا الله يغفر ليه. مع ولادي، امي سحابه مقطع جوج لي وليدات. دوشن، وانا راه ما كنعرف زنقه. ماش خرج من الدار؟ احنا اخر مرة شفتي راه خرجتي مع 9:30. ديال الليل، الصباح؟ النهار. ديال النهار. جات بنتي كتقرا مع ايوا 8:30. بالضبط نهار اش خرج؟ مني خرج خبرك لا؟ لا، قلت لها غنشرب قهوه، قالت لي خاص ولدك ليكوش، قال لي هو. واخا الشريفه، وفي كيفاش الغدا سمعتي نمشي. الخبار؟ شكون اللي وصل لك الخبار؟ كيفاش سمعتي الخبار؟ وراه عيطوا لي. صبري شوية. الصبر. الله يصبرك، حنا نطلبوا منك الله يصبرك. كملي. وراه عيطوا كملي. لي البوليس اخويا، وقال كيجيبي ولادو. وداروا لهم تحاليل وهزوا لهم. ولكن النتيجة باقا ما تعطاش. ورا البوليس قال لي. اش قال لك؟ شوف. وقال لي انا صمتي الاخ المراسل والله ديال. يصبرك على راجلك. تكلم تكلم. ورا خرجني برا وعنقني، قال لي صبرك على راجلك. اختي، واش تعرفتي على الملابس ديالو؟ ورا شتي الملابس ديالو؟ ورا كاينين، ورا اللي خوت ما بغاش يوريوني. ما وراكش ورا الملابس؟ تحركت وراني ملابس. التليفون ديالو. وراك التليفون ديالو؟ وراجلي ما كيغيبش، وراجلي كيمشي يخدم يجي ويعيط لي. اش فاش خدام؟ واش كيخدم؟ كيخدم فلاح، كيمشي لا لقى الخدمة كيمشي. راجلي ما كيبركش، راجلي دمار، ودابا قلتي خرج مع 9 ديال الصباح، ياك؟ وراجلي دمار. خرج ما بقاش رجع. ومشى ما بقى رجع، وراجلي كيخدم على ولادو. وديكلاريتي نهار اللي مشى ولا شحال ديال الوقت داز؟ دازت المدة. تقريباً. وراه كيخدم ويبطل وكيمشي عند والديه، كنقول غادي يمشي، ما غاديش ندير، ما غاديش نشوش عليه. وراه مشى ما بقى رجع، وراه بدا به هو الاول قبل ما يبان هاد خاينه، وراه باش عرفتي بدا بيه هو الاول؟ وراه كيقولوا الناس والبوليس كيعاودوا، ورا راجل هو الاول. المهم داروا التحليل الدراري. داروا. عطاوك النتيجة؟ عطاوني النتيجه. رجال الامن زعما خدموا معاك مزيان. ودار la PJ، والله عمرها دار واحد. وانت في هذا الغياب، في هذه المدة ديال الاختفاء، ما جاتك معلومة ما ما صحش. التليفون؟ وراه كان كيقول لي التليفون، بعض المرات التليفون مقطوع، بعض المرات التليفون كيقول لي كيصوني. الناس، وكيصوني مع هاد الناس، وكنقول واقيلا ما كيصوني بقاش التليفون. غيخدم، واقيلا ما بقاش كيقول. واللي كياخذ التليفون مع الناس. ويعيط من عند الناس، وكنقول له غلبوا الزمان وكرا ما عاد فين مشى، وكان عقلي ولا كيقول لي راه مشى يحرق. كان كيجبد ليا الكتابه، كان كيجبد ليا ما يخلي ما يجبد، وكون قلت راجلي ما غاديش يموت، وراجلي زناني. وراه يتيم وانا واش يتيمة. ديكلاريتي بالاختفاء قبل من هادشي؟ وما ديكلاريتش، وراه ما كيدير اخويا، وراه ما كيغيبوا عليك. وكيغيبوا يصوني، وراه كان كيغيبوا يصوني، وراه من غنمشي ولا من غنمشي. ملي ما صوناش كنتي تعرفوا بانهم وراه ما كنقول ما واقع حتى حاجة، وراه كنقول واش اشريفيه الله يصبرك. واش مالف اخوان خليو المراة تقول اللي بغات، الله يجازيك. راسك راك مديكلاري، راك مديكلاري. وراه ديكلار يا بي، مديكلاري، راك وراه مديكلاري. ديكلار يا بي، وراه قلتها لمو، وراه مو تا هي جات ديكلارات، وراه ما خليتني قلبت عليه. كتقلب عليه. وكنقول غيمشي وغيرجع، وقلت لهم عيطوا لي. مرت عمو غتعيط لامك شوفي ولدها واش كاين عندها ولا لا، راه كنعيط ليه التليفون ديالو واش كاين. جات امو نهار اثنين ديكلارات، البوليس عيطوا لهادي قال لها خاصها تولدي ديكلاري، حطت هي ديكلارات. واحد وحنا المراسلين اللي معك دابا نتمناوك ان شاء الله الصبر. هو معاك كنتي في المعاملة، عافاك كنتي اسمه سيفتو الكل ياك؟ يا هادي. كي داير معاك في المعاملة؟ مزيان. انا اللي دايرة معاك. ولا مزيان، ولا تا هو مزيان. وما كانش عندو كتكمل هي، ولا ما كانش عندو هو كيكمل وكيقول لي امي. واش متعود كيغيب وهذاك كان كيغيب. شحال تقريبا كاين ما كيغيب عليك؟ شهر شهرين. ما يتصل بك ما كان كيتصل من عند الناس كيقول يا تليفوني خاسر. ما كيجيش من التليفون ديالو. كيصيفط ليا. سالك وانا فلوس. دابا مشى خبر. لا غير زكي معنا، حنا راه معاك الناس على المباشر، معك الصحافة. انا اللي غنسولك عليه واش مال كيغيب عليك ديما؟ هادشي علاش ما ديكلاريتيش؟ ما كان ديكلاريتيش. كيغيب وكان كيعيط. كاع عيط لك ديما. وكان كيغيب ويعيط. ما بقاش عيط. وراه ما بقاش عيط. التليفون ما بقاش كيشد. ما بقاش عيط. التليفون ولا خسر ولدي كيعيط يعيط مع التليفون الناس. الناس وكيعيط لها كيشد. انا ما عندش واحد خاص تطلب منه ما عيط له. ولا راه التليفون خاسر اللي قال خديت عامل عنده هاد الشيء قال التليفون. خرج نهار العيد، صباح العيد، يومين ورا العيد تقريبا بالضبط. لا. بدخلت المدرسة مع دخلت العيد الاثنين. عندنا الاثنين الثلاث الاربعاء خرج مع التسعود. العيد نعم. مع التسعود. ما رجعش يعني الصباح بالنهار. ونهار قلت لك مع ما كيكميش ما كيديرش ما كان كيشوف ايامات ومن قبل ما يتزوج، من دابا- تزوج ولادو فرح بولادو كيكمي. الله يرحمه. ولا خاصو براسو. واخا وعمرو هو تحدث لكم على الرفايق ديالو مثلا؟ معمر معمر قلب لي تليفوني، معمر قلب لي تليفوني. ما عمر ما قال لك شي واحد كيهدد؟ ما عمر قال لي. ما عمرو قال لك هدوا شي واحد؟ هو اصلا ما كيجي برك 3 ايام كيهز صاكو كيمشي يخدم في المدن. وراجلي حسيت بيه قلت لي ما تجيش نهار العيد. نعم. وقلت لي ما تجيش، قال لي لا نجي نشوف ولادي. وانا كنت ما جاتش ما ماشي. حنا كمنابر صحفية كاملين هاد الناس اللي حاضرين الله يجازيهم راهم جاو باش يوصلوا الصوت ديالك. راه هاد السيدة ولا خلاها ما ارملة غنمشي. كان والمخزن راه السلطة ديالو. راه كاري هنايا، راه كان غير ولا كاري ما مسكين. غنمشي. الامر ديال الخدمة ديالو شي عبد الله حنا باش العائلة تحتاج الى مساعدة لان السيد كان غير كاري 21 طبعاً. يوم قلت له هو غايب ولا شحال. وراه ما قلبولاش لا قطعه من الفخذ وربي. وما كان نهار اللي ما يكونش عنده الخدمة تكمل هو. والله يكون في العون. ونهار اللي ما يكونش عندها هي كتكمل هو. طلبوا الله تعالى وانا رحمه هذه هي جناحي الاولى. تهزو. وما كنعرف زنقه وما كنعرف خلاق ولا ولا يا عباد الله. وراه رجال الامن راهم دايرين خدمتهم وكنحيوا. شي كلمة الحاجة، شي كلمة هاد السيدة قوينا عليها. نعم شي كلمة. الله يصبرك، الله يصبرك اختي. ويصبرني. الله يصبرك. ويخلي لي وليداتي. الله يصبرك. ويخلي لي وليداتي. وما حضرناش. وليداتي. متابعي قناة شانكم تي في، نتاسف على هذا اللقاء اللي هو.